اخواتي وحبايبي جمهور ماستر بيس فيلم، النهارده هنلخص فيلم جريمه وانتقام، حاجه كده في الماستر بيس منه. الهاند فري بتاعك الرايق وتركيزك معايا ويلا نبدا. بيبدا الفيلم بمدرسه احياء واللي بيكون اسمها ديف، وبنشوف ديف وهي في الفصل، واثناء ما بتكون ديف بتشرح بنشوف ولد اسمه روهيت بيبعت فيديو مش تمام لبنت معاه في الفصل، والبنت دي بيكون اسمها اريا. وقتها ديف بتاخد بالها وبتشوف الفيديو اللي روهيت بعته للبنت دي، وبتاخد تليفون روهيت وبترميه من الشباك، وكمان بتعمل له استدعاء ولي امر. ولما بترجع ديف للبيت بنعرف ان اريا تبقى بنت زوجها، وديف هي اللي مربيها من صغرها. واريا بيكون ليها اخت مش شقيقتها من ابوها، واللي بيكون اسمه اناند، وبيكونوا عايشين مع بعض في بيت واحد. واثناء ما بيكونوا على العشاء اناند بيقترح عليهم يختاروا مكان يقضوا فيه الاجازه، وده بعد ما يرجع من مؤتمر تبع الشغل. فبتختار اريا مكان معين، وكمان بتطلب من ابوها طلب تاني، وهو انها تروح حفله مع اصحابها في ليله عيد الحب. ولكن ابوها بيكون خايف عليها وبيرفض، خاصة بعد ما بتتدخل ديف في الموضوع. فبتتضايق اريا وبتقوم من على العشاء وهي متعصبة، وبتدخل اوضتها وبتكلم صاحبتها مكالمة فيديو، وصاحبتها بتقول لها ان حبيبها كابر هيكون موجود في الحفلة. فبتتضايق اريا لانها كانت عايزة تكون موجودة. وقتها بتدخل ديف عليها وبتقول لها انها اقنعت والدها انها تروح الحفلة، وبرغم كده اريا بتتجاهلها، وبيبان ان ديف بتعتبر اريا زي بنتها بالظبط، وبتتعامل كويس جدا معاها لان هي اللي مربياها. لكن اريا دايما واخدة جنب منها ومش بتحبها. وتاني يوم بنشوف ديف وهي بتساعد جوزها في تجهيز حاجته قبل ما يسافر. وقتها بيشكرها اناند لانها مستحمله عصبيه اريا، هو بيقول لها انه هيتكلم معاها علشان تحسن من اسلوبها. وبتروح اريا تسلم على والدها قبل ما يسافر، وكمان بتعتذر له عن اللي حصل منها امبارح على العشاء، وبتقول على ديف السيده ديف، وده بدل ما تقول لها ماما. فبيحاول اناند يفهمها ان ديف بتحبها، وكمان مش بتفرق بينها وبين اختها، لكنها بتقول له انها لسه فاكره والدتها وفاكره ذكرياتها معاها، وحاسه ان ديف اخدت مكانها. فبيحضنها اناند وبيحاول يطمنها، وبعدها بيسيبهم وبيسافر. وفي نفس اليوم ده بيجي لديف ناس تعرفهم وكانت بتساعدهم، وبيشكروها على مساعدتها ليهم. وقتها بيسالوها على اريا، فبتقول لهم انها بنتها وبتشكر فيها جدا قدامهم. وبعد ما بيمشوا اريا بتقول لديف ما تتكلمش عنها مع اي حد حتى ولو كان بالخير. فبتتحرج ديف منها، ولكنها بتسكت وبتمشي، وده علشان بتحب اريا. وفي نفس اليوم بالليل بتجهز اريا علشان تروح الحفله، وبيجي لها اصحابها علشان يروحوا معاها، واللي بيكون اسمهم ريشي وسابنا. وقبل ما تمشي ديف بتقول لها ان شكلها حلو جدا، وبتاكد عليها انها تبقى على تواصل معاها، وكمان ما تتاخرش في الحفله. وبتوصل اريا للحفله واللي بيبان انها في مالها ليلي، وبتكون الحفله دي كلها شرب ورقص، ومش شكل حفله طلاب في مدرسه خالص. المهم بيكون روهيت موجود في الحفله، وروهيت ده اللي بعت لاريا فيديو مش كويس في الفصل، وبيكون معاه صاحبه تشارلز اللي بيبان عليه انه مسجل خطر اصلا. وروهيت بيقول لتشارلز انه بيحب اريا لكنها مش معبراه ولا حتى بتبص له. فبيقول له تشارلز يقوم ويطلب منها انه يرقص معاها، ولما روهيت بيروح لها بتكسفه اريا وبترفض ترقص معاه وبتقول له يبعد عنها. فبيرجع روهيت لتشارلز وهو متضايق وبيحكي له على اللي حصل. فبيقول له تشارلز شوف بقى انا هعمل ايه. فبيقوم تشارلز وبيحط منوم في مشروب وبيقدمه لاريا وصاحبتها سابنا، لكن اريا بترفض. اما سابنا فبتاخد المشروب منه وبتشربه. فبيتضايق تشارلز وبيبص لصاحبهم الثالث واللي بيكون اسمه جاغان، وبيقرروا ينتقموا منها. في الوقت ده كانت اريا رايحه تعترف لكابر انها بتحبه، ولكنها بتشوفه مع بنت تانية فبتتصدم وبتسيب الحفله وبتمشي. وقتها ديف بتتصل على اريا، وده علشان تطمن عليها. فبتقول لها ديف انها جايه دلوقتي، ولكن في اللحظه دي بيظهر جاغان وبيكون معاه واحد تاني اسمه بابورام، وبيخطفوا اريا في العربيه. وبيكون موجود جوه العربيه مهيت وتشارلز، وبيفضل مهيت يقول لها تكلم والدتها تعرفها، وبيكون مبسوط كمان ان هو بينتقم من ديف، وده على اللي عملته معاه في الفصل. وللاسف بيغتصبوا اريا وبيرموها في مصرف ميه على الطريق، وده على اساس انها هتموت خلاص. في الوقت ده كانت ديف بتتصل باريا وكانت قلقانه عليها جدا، وبتقلق اكتر لما بتلاقي تليفونها مقفول. فبتقرر انها تروح لها الحفله وتسال عليها هناك، وبتتصدم لما بتلاقي ان الحفله في مالها ليلي. وكمان بتتصدم من اشكال الناس اللي هناك لان بيبان عليهم انهم اشخاص خطره جدا والمكان كله مش امان. فبتروح وبتسال كابر عن اريا، فبيقول لها كابر انها كانت هنا ومشيت. فبتقلق ديف جدا ومش بتكون عارفه تتصرف ازاي، وبتروح اسم الشرطه علشان تبلغ باختفاء اريا، ولكنها بتكون عارفه ان الشرطه مش هيساعدوها لانهم اخر حاجه بيهتموا بيها هو اختطاف البنات. وفعلا بيتعاملوا مع بلاغ ديف ببرود جدا، وبيقولوا لها ان اكيد بنتها راحت مع اصحابها، وكمان لازم يعدي 24 ساعه على اختفائها. ولكن ديف بتقول لهم ان اريا مش متعوده
وفجأة تتأخر كل ده بره البيت وبتصمم انها اتخطفت. في الوقت ده وفي الاسم بيكون موجود محقق خاص واللي بيكون اسمه داش وبيكون سامع كل الحوار اللي بيحصل. بعدها بياخدوا اقوال ديف وبيطلبوا منها انها تمشي، ولما بتخرج ديف بيلحقها داش وبيقول لها انه محقق خاص وممكن يساعدها في قضية اختطاف بنتها وبيديها الكارت بتاعه. وتاني يوم الصبح واحد من اللي ماشيين في الشارع بيشوف اريا وهي مغمى عليها في مصرف المية، فبيتصل بالاسعاف بسرعة وبينقلوها للمستشفى. وبتوصل ديف للمستشفى وبتكون حالة اريا خطرة جدا. بعدها الدكتورة بتعرف ديف ان اريا تم اغتصابها وحصل لها مضاعفات وهتحتاج تعمل كذا عملية. وقتها بتنهار ديف وبتفضل تعيط بصوت عالي. بعدها بنشوف المحقق ماسيو واللي بيتولى التحقيق في قضية اريا، ورئيسه بيطلب منه انه يقبض على المجرمين في اسرع وقت. واول حاجة بيعملها ماسيو هو انه بيروح لديف وبيواسيها على اللي حصل لبنتها وبيوعدها يقبض على المجرمين في اسرع وقت، وبيقول لها انهم لازم ياخدوا اقوال اريا اول ما تفوق. وقتها بيتصل اناندا عليها فبتنهار اول ما بتكلمه وبتطلب منه يجي فورا. ولما بتفوق اريا وبتلاقي ديف جنبها بتبعدها عنها ومش بتكون عايزة تنهار قدامها، على الرغم ان ديف اكتر حد حزين ومتأثر من اللي حصل ليها. ولما بيوصل اناند بتنهار اريا من العياط فبيواسيها وبيحضنها. واناند بيسأل ديف لو كانوا قبضوا على المجرمين، فبتعرفوا ديف ان لسه جاري التحقيق. بعدها بتقول لهم اريا ان المجرمين طلبوا منها تتصل على والدتها وبتقول لهم على المجرمين وعلى اوصافهم. وبتتصدم ديف لما بتعرف ان موهيت واصحابه هم اللي عملوا كده. وبيعرف ماسيو باقوال اريا واعترافها على كل المجرمين، فبيروح ماسيو وبيقبض عليهم فورا. والمحقق داش بيعرف بالخبر ده. وبعدها بتبدا المحاكمه ومحامي تشارلز بيقدر يزور التقارير الطبيه وبيقدر يخرجهم براءه بمنتهى السهوله. وقتها اناند بيفقد اعصابه وبيضرب تشارلز وموهيت في المحكمه، فبيقبضوا عليه بسبب اهانته لجلسه المحاكمه. وبتفضل ديف تترجاهم يسيبوه، وبعدها بتروح له ديف وبتخرجه بكفاله. واثناء ما هم خارجين من القسم بيقابلهم ماسيو وبيتاسف ليهم على براءه المجرمين وبيقول لهم ان القانون بيعترف بالاوراق وبس، وبيكون متاكد ان فعلا المجرمين دول هم اللي نفذوا الجريمه ولكن مفيش في ايده حاجه يعملها. فبتقول له ديف انها فقدت الثقه في القانون والمحكمه. وبعدها بتروح هي واناند للبيت وبيلاقوا اريا حابسه نفسها في الاوضه ومش بتفتح لحد الباب، فبيكسر اناند الباب فبيلاقوها منهاره وبتصرخ بشكل هستيري. وقتها ديف بتخرج بره وبتكون مقرره انها تنتقم من المجرمين على اللي عملوه في بنتها، وبتقرر انها تستعين بالمحقق الخاص داش اللي قابلها في القسم. وبعدها بتروح له مكتبه وبيقول لها داش انه عارف سبب وجودها هنا وبيوعدها انه هيساعدها تثبت التهمه على المجرمين وهيحافظ ان اسمها يكون سر. لكن ديف مش بتكون عايزه كده ولا عايزه انها تسجنهم، لكنها بتكون عايزه تنتقم منهم بطريقتها الخاصه. وبتطلب من داش انه يديها معلومات عن المجرمين وملوش دعوه باي حاجه تاني، فبيضطر داش انه يوافق علشان يساعدها. وهنفكركم دلوقتي تاني باسماء المجرمين علشان هنحتاجهم بعدين، واللي بيكونوا بابورام وتشارلز وموهيت وجاغان. وبعد كام يوم المحقق داش بيجيب لها معلومات عن اول واحد من المجرمين واللي هو بابورام. وبابورام ده اللي نزل من العربيه مع جاغان وخطفوا اريا. ومن ضمن المعلومات اللي داش قالها لها ان بابورام بيحب يتحرش بالبنات، فبتقرر ديف ان الجزاء من جنس العمل وبتقرر انها تنتقم منه في اعز ما يملك. وبتبدا تنفذ خطتها وبتستعين باصحابها اللي ظهروا في اول الفيلم واللي ديف ساعدتهم قبل كده، وبيخدعوا بابورام وبيخلوه يقرب منهم وبعدها بيخطفوه. ولما بيفوق بيلاقي نفسه مرمي قدام بيته، فبيدخل البيت وبيحس بحاجه غريبه. ولما بيدخل الحمام بيكتشف انه ما بقاش ينفع تاني خالص وبقى زيه زي البنات اللي بيحب يتحرش بيهم، فمش بيستحمل الصدمه وبينتحر. وكده خلصنا من اول واحد. وبيشوف ماسيو اللي حصل لبابورام وبيشك في اناند ان هو اللي عمل كده علشان ينتقم لبنته، ولكن زميله بينفي كلامه وبيقول له ان اناند وعيلته شكلهم طيبين وما يعملوش كده، لكن ماسيو بيأمره انه يراقبهم. وبيروح ماسيو لاناند وده علشان يحقق معاه في خطف بابورام وموته، ولكن اناند بيقول له ان نفسه يكون هو اللي عمل كده وده علشان ينتقم لبنته، لكنه فعلا ما يعرفش اي حاجه عن موت بابورام. وبعدها بنشوف ديف وهي مع المحقق داش وبيديها فلاشه عليها معلومات المجرم التاني واللي بيكون تشارلز. وتشارلز ده هو اللي حرض اصلا على خطف اريا بسبب احراجها ليه في الحفله. فبتروح ديف على بيتها وبتشغل الفلاشه وبتكون بتاكل تفاحه، فبتخطط للي هتعمله وبتركز قوي في بذر التفاح وهنعرف ليه بعدين. وتاني يوم ديف بتخرج من البيت وبتقول لهم انها رايحه تجيب شويه حاجات، ولما بتخرج بتلاقي زميل ماسيو بيراقبها ولكنها بتستغل انشغاله في المكالمه وبتقدر تبعد عن مراقبته. وبتروح لبيت تشارلز وبتستعين بواحد يفتح لها الباب، وده بعد ما بتقول له ان ده بيتها وانها نسيت المفتاح في الشغل. وبتدخل
فيكي للبيت وبتعطل كاميرات المراقبة وبتروح للمكملات الغذائية اللي بياخدها تشارلز وبتخلط فيها سم السيانيد وبترجع بيتها بكل هدوء. وتاني يوم وأثناء ما كان تشارلز في البيت بياخد من المكملات الغذائية بتاعته فبيحصل له تشنجات وبيتشل وبيقع على الأرض فورا وبينقلوه للمستشفى بسبب حالته الغريبة دي. وبيعرف مهيت باللي حصل لتشارلز وبيروح على المستشفى فورا وبيوصل مهيت وبيكون ماسيو هناك بيحقق في اللي حصل لتشارلز فبيقول لهم الدكتور ان تشارلز اتسمم بسم السيانيد وسم السيانيد ده بيتم تصنيعه من مواد معينة بتتخلط مع بذر التفاح ولما بيتخلط السيانيد بمكمل البروتين الغذائي بيؤدي للوفاة. وبيستغرب الدكتور ان تشارلز لسه عايش. وقتها بيكون فيكي وداش سامعين كل الحوار اللي بيحصل وده من خلال جهاز تصنت زرعه داش. وبعدها بتروح ديف لبيت مهيت وبتحاول تطلع لشقته لكن حارس الامن بيوقفها ولكنها بتخدعه وبتقول له انها طالعه لواحده صاحبتها في العماره وبتقول له على اسم واحده فعلا عايشه في العماره. وبعدها ديف بتدخل لبيت روهيت وبتنفذ خطتها وبعد ما بتخلص بتشغل انذار الحريق وبتكون عارفه ان روهيت موجود مع ماسيو فبيجي روهيت خبر ان في حريق في شقته فبيجري بسرعه وبيروح ماسيو معاه. واول ما بيوصل ماسيو بيؤمر رجالته يفتشوا البيت كله واول حاجه بيلاقيها ماسيو هي مخدرات ولكن بعدها بيلاقوا تفاح متقطع وبيلاقوا كمان بذور تفاح كتير جدا. ولما بيفتحوا اللابتوب الخاص بروهيت بيلاقوا في سجل البحث ان روهيت كان بيدور عن طريقه تصنيع سم السيانيد من بذور التفاح. واتاري بقى ديف بنت الجنيه لما دخلت شقه روهيت عملت كل ده علشان يتهموه ان هو اللي سمم تشارلز. من الاخر كده ظبطت له الجريمه على مقاسه حطت له كميه كبيره من بذور التفاح وبحثت في الانترنت عن تصنيع سم السيانيد من بذور التفاح وسابت سجل البحث مفتوح. وبالفعل بعد كل ده بيتم القبض على روهيت وبيشوف ماسيو نضاره على الترابيزه فبياخدها وهو خارج. وبتكون لسه ديف مصممه تنتقم لاخر لحظه من المجرمين فبتروح لتشارلز المستشفى وبتقول له ان هي اللي عملت كده وبتقول له انها خلته يعاني زي ما بنتها عانت. بعدها بتشوف اريا المقال اللي بيتكلم عن اللي حصل لروهيت وتشارلز وبنعرف انها بدات تتعافى شويه من اللي حصل لها. وده لما بتروح ناحيه الشباك وبتبص لابوها وبتبعت له رساله وبتقول له انها مستعده للرحله اللي كانوا متفقين عليها وبيفرح اناند من رسالتها. وبعدها بنشوف ديف وهي رايحه المدرسه اللي بتشتغل فيها وبيكون ماثيو في انتظارها فبيوقفها علشان يتكلم معاها. وفي الاثناء دي بتدور ديف على نظارتها في الشنطه فبيديها ديف النضاره اللي لقاها في شقه روهيت واللي بتكون زي نظارتها بالظبط وبيكون شاكك فيها ان هي ورا كل الجرايم اللي بتحصل دي وبيقول لها انه ما بيحبش حد يقوم بشغله وبيحذرها من انها تقرب من اخر واحد من المجرمين واللي هو جغان وبيقول لها ان جغان خطر جدا وكمان شغال مع العصابات ومش هتقدر عليه. ولكن ديف بتنفي كل كلامه وبتقول له انها ما تعرفش اي حاجه عن اللي هو بيقوله. وفي نفس اليوم بالليل بيكون اناند مبسوط ان حياتهم رجعت لطبيعتها مره تانية ولكن ديف بتكون هتعترف له بكل حاجه ولكن اناند مش بيديها فرصه. وتاني يوم بتقابل ديف المحقق داش واللي بيقول لها انه لسه ما عندهوش اي معلومات عن جغان وبيقول لها على ما ترجع من اجازتها هيكون جمع لها كل المعلومات اللي هتحتاجها. وبتقول له ديف قبل ما تمشي ان الشرطه بداوا يشكوا فيها. بعدها بنشوف ان ماثيو كان واقف ومستخبي وسامع كل الحوار اللي دار بينهم فبيقرر انه يحقق مع داش وبيستدعيه. ولما بيحقق معاه مش بيوصل منه لاي حاجه وبيجي رئيس ماثيو وبيتكلم معاه وبيساله عن سبب التحقيق مع داش فبيحكي له ماثيو عن انه شاكك في ان ديف هي اللي ورا كل اللي بيحصل وكمان شاكك ان داش هو اللي بيساعدها فبيأمره رئيسه يسيب داش يمشي لانه مش عاوز مشاكل قبل ما يتقاعد من الشرطه. بعدها بنشوف جغان وهو بيزور روهيت في السجن وبيكون متضايق جدا بسبب اللي حصل لصاحبه تشارلز وبنعرف ان روهيت بيتعرض كل يوم للاغتصاب من السجناء وروهيت بيترجى جغان انه يساعده ويخرجه من السجن وبيقول له انه مش هو اللي عمل كده في تشارلز لكن جغان بيسيبه وبيمشي وبيروح علشان يطمن على صاحبه تشارلز. وقتها جغان بيسأله مين اللي عمل فيه كده ولكن تشارلز مش بيقدر يتكلم وبيقول كلام مش مفهوم ولكن جغان مش بيفهم منه غير كلمة الأم. وقتها بيفهم جغان ان ديف هي اللي عملت كده وبيفتكر انهم اجبروا اريا وهم في العربية انها تتصل بوالدتها فبيتأكد جغان ان ديف هي اللي ورا كل اللي بيحصل وبيموت تشارلز بسكتة قلبية نتيجة السم اللي شربه. وبيروح جغان فورا على بيت ديف ولكنه بيكتشف انهم مش موجودين. في الوقت ده كان داش بيراقبه فبيشوفه جغان وتاني يوم بيكون داش في مكتبه وبيكلم ديف فبيهجم عليه جغان وبيسأله عن ديف لكن داش مش بيقول له اي حاجة فبيبدأ جغان يضربه لغاية ما بيخلص عليه وبياخد تليفون داش وبيشوف اخر مكالمة ومنها بيقدر يعرف مكان ديف. وبيجي ماسيو وباقي رجالة الشرطة علشان يحققوا
بيبدأوا في قتل داش، وبيكتشف ماسيو كاميرا سرية في نضارة داش، والكاميرا دي كان بيصور بيها كل اللي بيحصل معاه في يومه. وبيتفرج ماسيو على الفيديو اللي في الكاميرا وبيشوف مقابلات داش وفيكي. في الوقت ده كانت فيكي وأسرتها بيقضوا أجازتهم في كوخ، وفجأة بيتقطع النور وبيروح أناند يشوف إيه اللي بيحصل. وقتها بيظهر قدامه جاغان وبيضربه بالنار. بعدها إريا بتشوف جاغان قدامها وبتتصدم وبتفضل تعيط. في الوقت ده بتوصل ديف وبتهجم عليه، لكنه بيكون أقوى منها وبيقدر يخنقها فبيغمى عليها. وفي الأثناء دي بتهرب إريا من الكوخ وبتجري في الغابة، فبيجري وراها جاغان علشان يلحقها. في الوقت ده ديف بترجع للوعي وبتجري تدور على إريا، وبعد مطاردة طويلة بيهجم جاغان على ديف وبيصوب مسدسه ناحيتها وبيكون هيقتلها. في اللحظة دي بيوصل ماسيو وبينقذها، وبيضرب جاغان طلقة في إيده وبيشتبك معاه وبيفضلوا يضربوا ببعض، ولكن ماسيو بيكون أقوى منه وبيثبته وبيخليه يرفع إيديه. وبتكون ديف هتقتل جاغان، لكن ماسيو بيقنعها ما تعملش كده، وإن جاغان لازم يتحاكم وياخد جزاؤه. وبيقول لها كمان إن أناند عايش. ولكن فجأة ماسيو بيغير رأيه وبيدي المسدس لديف وبيقول لها إنه عارف إن هي اللي انتقمت لبنتها وعملت كل ده. وكل ده بيحصل وإريا بتكون سامعاهم، وماسيو بيسيبها تكمل انتقامها وتقتل جاغان، لكنها بتكون خايفة تعمل كده. وأول ما بتسمع إريا بتقول لها كلمة ماما بتفرح وبتتشجع جدا وبتخلص على جاغان. وبعدها بتجري إريا عليها وبتحضنها وبتشكرها علشان انتقمت ليها. وبكده تكون ديف خدت حق بنتها بنفسها من المجرمين اللي اغتصبوها بعد ما الشرطة برأتهم. وبكده بيخلص فيلم النهاردة. لو عجبك الفيلم ما تنساش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زرار الجرس علشان يوصلك كل ملخصاتنا. أشوفكم بخير.